اخويا الاهلاوي، اخويا الزملكاوي، عايز اقول لك ان يوم الثلاث هتكون اول مباراه للنادي الاهلي في الدوري المصري. لكن المشكله مش هنا، المشكله ان كهربا هيغيب عن النادي الاهلي 6 ماتشات. اما بالنسبه لموديست فهو متاح. الامر كله متوقف في ايد مارسيل كولر. هل لو انت مكان مارسيل كولر تخاطر وتاخد الريسك وتبدا بيه من اول الماتش، ولا تنزله في نص الماتش؟ اما نادي الزمالك في يوم الخميس هيلعب برضه الساعه 7 مع نادي بيراميدز. ويؤسفني ان انا اقول لك اخويا الزملكاوي ان بنسبه كبيره في كلام كتير جدا ان زيزو مش هيلعب الماتش ده. كل الاخبار وكل الكلام اللي بيتقال دلوقتي ان زيزو رافض ان هو يلعب اي مباراه مع نادي الزمالك غير لما يحصل على مستحقاته. هل الكلام ده ممكن يحصل قبل يوم الخميس؟ هل زيزو هيلعب او مش هيلعب؟ لحد دلوقتي لسه مفيش حاجه رسمي اتقالت. ويؤسفني ان انا اقول لك اخويا الزملكاوي ان في غياب زيزو وفي غياب فتوح الزمالك خسر من ارتا سولر. لو زيزو مش هيلعب وفتوح مش هيلعب وسوريو هيلعب بنفس الطريقه اللي بيلعب بيها، صدقني دي ممكن تكون فضيحه. وساعتها انت مش هتشوف الماتش ده بيخلص بنتيجه 1 أو 2، انت هتشوف الماتش ده بيخلص بسكور. لكن من هنا لحد يوم الخميس ممكن متغيرات كتير تحصل. في الاول وفي الاخر انت هتفضل ورا الفريق بتاعك سواء كنت بتشجع نادي الزمالك او النادي الاهلي. وبس كده يا صديقي، الفيديو خلص.